يلا في امان الله. دير بالك على روحك يا سيدي. وانت هم. الله يخليك. شلون انتميت لداعش؟ أنا مو وياهم، أنا زينت هيج حتى أبين ولد وأحمي نفسي. حجي، هذا واحد مقتول هنا. هذا منو المقتول؟ هذا داعشي، أنا قتلته وأخذت ملابسه وأخذت هذا سلاحه مقتولة بيه أمي. الله يرحمها. من صار المغرب خدتني أبويا بالسطح بالتانكي مال مي، طلعت بالليل لقيت ماخذين أبويا أمي مقتولة. اللي أريده من عندك ما تخافين، لأن احنا هنا اجينا نساعدكم، بس لازم تساعدينا. تمام. لا تخاف عمو، لا تخاف، احنا مثل عمامك. الله.